انا حار لي العجب، الدوخ وتزوخ في هذه البلاد هذه. لا اله الا الله. واش عمرك شفت شي اغنياء عندهم الفيلات وعندهم les bâtiments وعندهم الحديد الغالي وعندهم الروينه ديال الفلوس والمعامل والشركات مدابزين على الكرشه والتقليه وعلى الشحمه وعلى الكبده؟ علاش تلقى غير ال pauvre اللي مدابز وصل 700 درهم الدواره، 800 درهم؟ فين غادي؟ فين غادي؟ والسبب شكون هما؟ هما الفقراء اللي كيزيدوا عليها. شكون؟ ماشي شكون اللي كيشري على الجزار؟ غير الفقراء، غير الفقراء وهما اللي كيتزايدوا. علاش ما تقاطعش وعلاش ما تشريش؟ سيدنا قال لك ما كاينش العيد هاد العام، ما تشريش اخويا. شري نص كيلو، ربع، على قضي باش ما موالف بالدجاج ضرب الدجاج صاحبي، موالف تضرب البطاطا والحافي ضرب الحافي. مالك مطلع مزير على راسك وكذا؟ وكان كان العيد وقالوا لك مليون كون راك تبكي. لا حول ولا قوة الا بالله. ما قدينا لكمش.